السلام عليكم. راكم تشوفوا في الياغورت طاح لي السكر، مصباح راني نخمل ودروك جيت ندير عشاء معاكم حباباتي. اليوم 1er décembre، بغيت نبدا زعما ريجيم، ساعة ما كان لا ريجيم لا والو، قالك نبداو بالفريداي. المهم كانت عندي شوية خضرة هنايا، كانت عندي خضرة كانت غير قاعدة مسكينه، قلت ندير une soupe وندير لهم مرقه بالجلبان والقرناع، راجلي يبغيها هكا، وشوية سلطة. وغادي اليوم نحل معاكم المخلل اللي وجدته. هي لقيت الخضرة اللي باين ندير بها la soupe كما راكم تشوفوا، وهذه الحبة تاع البصل درت بها كاع، درت بها شوية في la soupe، شوية في المرقه، وشوية في السلطة. كما قلت لكم غادي نحل المخلل ونعطيكم رايي فيه. رانا normalement 3 semaines ملي درناه، normalement يكون وجد. وهنايا كانت عندي شوية كرافس، كانت قريبه تصفر، شفتها بغيت تبال مسكينه، يا قلت au moins باش ما نبدروش نديروها une soupe. وهذه la soupe اخطر soupe ممكن تشوفيها في حرق الدهون، surtout اللي راهم باغيين يخسروا الوزن. هذه top، انايا خسرت 5 7 كيلو في الشهر بهذه la soupe. المهم هنايا كانت فيها شوية كابويه، كما راكم تشوفوا قطعتها كاع، كابويه خضراء، كابويه حمراء، كانت عندي كروطه. هنا طاح لي تليفوني مزيان ما عاودت تهرس، كنت درت لكم المندبه. وفضلا وليس امرا ديروا لنا j'aime، abonner و commentaire شباب، وشيروا لنا هذا. راني نعيانه تاني باش نوجد هادو الفيديوهات. كما راكم تسمعوا في لينا راهي تبكي باش ترقد، والله غالب الوقت ما كانش، ومانيش عارفه الا الوقت راه يجري ولا انا راني ثقيلة. هنايا درت فيها شوية كركم، شوية سكنجبير، شوية ملح، فلفله حمراء، خاطر انايا فلفله حمراء ما نديرهاش تقوط ما تبغيش تهود لي. وهنايا اصعب حاجة درتها هي نقيت القرناع، وانايا كما قلت لكم نبغيه انا ولادي مغلي سلاطه، يلا يلا تقعدي تنقي فيه هكا، الله دجاج راح تروحي. وهنايا راني ندير في البصله رابيتها، ما يبغوش ياكلوا لي البصل، انا نموت على البصل. هنايا بطاطا كنت باغي نقليها ومن بعد عاودت كنت عيانه درتها لهم مرقه directe، ودرت حبه كروطه فيها الجلبان يبغى يت accompagna مع الكروطه كما قلت لكم. هنايا درت شوية طوماطيس concentrée ولا الجلبان درته. وهنايا راجلي هو اللي يحل في المخلل، والله لا جا شباب، سيوه سيوه ما تندموش، سيوه surtout fait maison، حاجة شابه تحسي روحك بلي راكي دايرة انجاز كي تحلية. وهنايا صاي انا زوجته بديت به منا لرمضان ونقارع، منا رمضان نعاود نديرو مخلل واحد اخر. هوالا والله لا راه عندكم كي طابت، لحظة ادراك بلي درت انجاز. وانايا تاني الزيتون حليناه درت في السلاطه، ما نجمناش نقعدو نقارعو، راه كاين بيدو واحد مبلع وهذا درت فيه شوية كما راكم تشوفوها، راه الشوفلاغ الجوا زعما جا شباب بزاف. وهنا سلاطه درت فيها غير شوية خيار، شوية طوماطيس، شوية بصل. وهنايا هو ça y est كملنا، هو عشانا واجد la soupe تاعنا كما راكم تشوفوا. اشتراك هيا وقال لك ولدي دير لنا اشتراك، وفضلا وليس امرا شجعونا، وان شاء الله نهاركم مبارك. وديرونا لايكات وقلوب. سلام.